السلام عليكم، رجعنا لكم فيديو جديد من قناة جعفر جيمنج. قبل ما ابتدي الفيديو صلي على النبي واذكر الله وخليكم الفيديو. يا جماعة الخير، الفيديو بعنوان لا تشتري اكس بوكس. جعفر ابو الغيرة، زين ليش ما نشتري اكس بوكس؟ جماعة الخير، لا تشترون الاكس بوكس لاسباب عديدة. تجربة لاعب اكس بوكس، من جاي احصل لا حصريات ولا العاب بيها خير، بيها العاب اونلاين. انا انسان اريد العب العاب تختيم، بوكس ما بيها العاب تختيم. يا جماعة الخير، قانون العاب التختيم اللي بالاكس بوكس ويا Uncharted و The Last مستحيل. مو بس لهذا السبب، ال Game Pass جاي يرتفع سعره وهو ما منه فايدة، ما بي العاب لين فاشلة. انا جاي اشتري Game Pass بس على مود العب فيفا و GTA. مو بس ارتفاع ال Game Pass، حتى ارتفاع الجهاز. جهاز كنت اقدر اجيبه ب 300، هسه حتى ب 450 ما جاي اقدر اجيبه. لا اشتري اكس بوكس العابه فاشلة، اشتري سوني افضل. جعفر بيمن افضل؟ مثل ما قلت، افضل بالحصريات. بس الحصريات، الجهاز والالعاب والخدمه اقل سعرهن مقارنة الاكس بوكس. فوق ما النت فاشل بالعراق، اجي اشتري جهاز كامل بالنت. الجهاز ما تقدر تلعب بدون نت اي لعبه، مو مثل سوني، اذا عندك اللعبه ومحملها واللعبه offline تقدر تلعبها عادي. كلها مشاكل. قلنا تختيم ما نريد، نريد اونلاين. من اجي العب GTA او فيفا يقول لي خلل بال server. يعني لا اونلاين، لا تختيم، لا اسعار بيها خير، لا العاب بيها خير، لا خدمة بيها خير. المن مشتري الجهاز؟ بس يا جماعة الخير، هذا الفيديو بسيط حيل. قبل لا تطلع من الفيديو لا تنسى ال like والاشتراك. بس مع السلامة.